Where ya, where ya, oh, way, oh, way, oh, way. بتجيب la fin هذيك تما، بتجيب la finale في الاخر، العفسة التالية في الغنية. هذه اللي حوس عليها دائما، خسرها في التالية، قعدت بارد واحد الخطرة بصراحة. هذه هي وي وا با musique دايرة. ايوا جماعة، راني وليت لكم، نديرو شوية un gameplay على Horizon هكا détente، تفوتو شوية وقت، c'est tout قصره. هاد le jeu راني جايبه la fin، هاد le jeu كملته وراني نلعب على ال platine. ال platine فيه possible، تقدر تجيب بلاتين ماشي حاجة صعيبة. وهاد la version اللي راهي عندي راه فيها DLC، راه فيها Frozen Wilds كما راكم تشوفوا في القنت، هذاك DLC مازال ما نديبلوكيه دروك. اما على قلت شوية نديرو هكا des quêtes secondaires، هي المهام الثانوية اللي زعما كاينه ماشي بالسيف عليك ديرها، تقدر ديرها تقدر ما ديرهاش، بصح فيه مهام الثانوية شابين. Donc هاد ال jeu le monde تاعه، graphiquement، gameplay، كلشي فيه شباب، زعما كاينه ما تندموش عليه. اللي زعما يبغي هاد les jeux هكا تاع monde ouvert RPG وكلش، n'hésite pas باش تشري هاد ال jeu، ماش غالي. هاد le jeu انا شريته 220 mille occasion، تلقاه في les groupes تاع فيسبوك وكلش. هو ال maximum تاعه تلقاه 250 maximum 250. ولا version اللي ما فيهاش ال DLC، كاينه version بلا DLC تلقاها 200 180، ça dépend. وال jeu كي ما تلقوش في les groupes، تبوتشو un jeu ما تلقوش، ما تحرنوش، طلعوا له ال prix، اصبر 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 عليه مده حتى تلقاه باللي راه كاين. عرفتش انا صار لي كيما هكا في Final Fantasy 15، كلبت على هذاك ال jeu باش شريته حتى تبهدلت. من بعد apparemment ضربت واحد الشهر ولا حتى وليت نلقى بالستة بالسبعة محطوطين في ال groupe. ايوا انا اش بغيت نوري لكم، هادي c'est la map، la map كبيرة بزاف، راني مقدم شوية هنا باش ما نضلش نجري. ها شوف انا نضل نجري من لهنا ولا تهبل. هاد le jeu ما تقدش تكذب له الزمن تاعه، لا راه في ال passé ولا راه في ال futur ولا راه في وقتنا تاع دروك. عرفتش علاه؟ كي تشوف كيما هكا les flèches هكا وكلش، كي تشوف les flèches، تشوف هاد البومبات هادو، les pièges تاع بكري، les pièges ماشي تاع بكري زعما متطورين. هاد l'arc هذا جي كل كلاش تيري به، هادو كي تشوفهم تقول باللي jeu قديم، زعما ماشي jeu قديم، الوقت تاع بكري تاع السيوفه وكاع. بصح كي تشوف من لهيه، كنت تشوف من لهيه، انا شحال راهم يبانو، ها راه كنت تشوف من لهيه تلقى روبو، هذاك robot، c'est un robot راه يتمشى، روبو كشوف فيه الروح، هذاك robot Ravager، هذا الروبو سمو Ravager. Les robots ما كاينينش بكري، normalement كاينين في ال futur. تما راكم شايفين الوقت بكري مع ال futur مع هاد الوقت، الزمن غير محدد. صار كيما la série تاع Game of Thrones، دام تفرجها Game of Thrones، الوقت تاعها ما تقدرش تعرفه، لا في ال passé ولا في ال présent ولا في ال futur، ماضي ولا الحاضر ولا المستقبل. هما داروها بالعاني كيما هكا. انا شو كنت باغي ندير؟ اني باغي نروح ل une zone de chasse، quête annexe، les armes du pavillon. لا كنت منا، لا مشي دي camp de bandits. هادو les quêtes مازال ما ديبلوكيهم. هنايا عندي une zone de chasse، une zone de chasse هادي بلاصة عسها واحد فيها les robots. هيا يقول لك زعما كاين هاكي تصيد هاكي تصيد هاكي تصيد. هادي وين راهي؟ واه هادي هاتشو Aloy. Aloy، Aloy اللي تلعب بها، هادشي اللي تلعب بها اسمها Aloy. ما غاديش نحكي لكم l'histoire على خاطرش ما تحسش من بعد واحد يبغي يلعبها ولا من ما خسرلهاش le plaisir de découverte، خليك تكتشف وحده. La zone de chasse هذه هي تبان. هيا على بركة الله نروحو لها نشوفو واش كاين. هيا قلت لكم هذه la zone de chasse، هذه بلاصة يعسها واحد. هيا يقول لك هاكي تصيد وهاشي اللي قدير وهاشي اللي قدير. لا صيد كيما هو قال يعطيك des récompenses، تنجم تدي trophée، تنجم تدي صوالح. C'est intéressant. تشوف هذا الدم، هادو الحمرين، هادو النباتات الحمرين هادو تاع الدم، يعمروا لك الدم. كنت تشوف في القنت هنا تلقى plus خضر، هذا تاع الدم. وما تدي النباتات بزاف وما يتعمر. انا ما نديش عشان عندي plein. ان شاء الله نكون في الطريق الصحيحة. صحيح اسمها Aloy، هي Aloy. هاد le jeu نلعب فيه بالعربية، فيه anglais وفيه عربية. ال doublage en arabe ça va مليح والله لا مليح. Réussi تبان لي بلي نجحوا في الدوبلاج في هادشي. أخزن المؤن. أخزن المؤن. مع بدا يولي بالك شوية bizarre، مع رانا موالفين les jeux en français en anglais، بصح une fois توافق ça y est يولي بالك شباب. زعما كاين انا ما j'étais satisfait. نجم هنا هادوك les robots نجم pirater هم. عندك كي واحد ال sabre، ها هو ال sabre، هذا ال sabre هذا كنا تقد pirater به روبو، هذاك الروبو يولي تاعك، تولي تركب فوق داك الروبو وتروح بلاصة بعد. بصح ماشي كاع الروبوات يتبيراطو، كاين اللي يتبيراطو كاين اللي لا. Sinon هذا ال bâton تاعك طوره باش الروبوات اللي ما يتبيراطوش يوليو يتبيراطو. معليش حنا رانا قراب، زعما كاين c'est pas la peine نبيراطو روبو. هادي معليش هادي داخله في ال تما Ravager. هذاك هو Ravager، robot سمو Ravager، نوع من الروبوات. ايوا دوك تشوفوا السي هذا كيف كيتصرى، كيما قال لها في السكاتش، قال له بويا، قال له الصياده تاع السبع كيما الصياده تاع الديب. سكاتش شي حاجة اللي باش متفرجش تفرجها، نسيت كي سموه تاع les Indiens. المهم حازين تاع بلا حدود مع des sketchs تاع les Indiens. هنا هذا c'est un feu de camp باش ت sauvegarder كيما Tomb Raider التالي، كيما Dark Souls، كاع راهم يديروا العفسة تاع عند feu de camp ت sauvegarder. هذا يبيع، هذا vendeur، ال vendeur كيما تاع Resident 4 يبيع لك صوالح. وهذا هو اللي قاد ب la zone de chasse، هذه هي la zone de chasse، ها هي هاهم روبويات تحت. كاين هذاك الكبير هكا باش تسكانيه باش تقدر les points faibles تاعها. كاين روبويات اخرين معاك، دوك نهودو لهم نهضرو معاه، شرب شي قهوة. عدتي أنا سعيد. Épreuve Ravageur direct، راني باغي ندير l'épreuve الاولى. كاين هادي الاختبار الاول تاع les Ravageurs، كاين اختبار زاوج تاع كريت وقيله contrôle، عرفت تاع contrôle ما على باليش دوك نشوفوه. والاختبار الثالث هادي تاع Gueule d'Orage، نبي ثاني روبو واحد اخر. في هذا الاختبار عليك استخدام المدفع على ظهر Ravager لتدمير الروبوتات الأخرى. يمكنك إبداء المدفع أو استخدام رمحك الخاص هذا للتحكم بال Ravager وحمله على القتال لصالحك. وهاك نصيحة خاصة، حاول استخدام الأسهم المطاطية على مدافع ال Ravager، سيعطلونها بضربة واحدة. الأسهم المطاطية ما فهمت الأسهم المطاطية، مانيش عارف وينهم. Accepter l'épreuve. حسنا، فلنرى مقدرتك. شو اللي فهمته؟ هاد ال Ravageur دير كي النمر، عنده فوق ظهره c'est un robot، عنده فوق ظهره mitraillette. هذيك ال mitraillette كي تيري عليها ب les flèches طيحت، كي طيح هذيك ال mitraillette كترفدها وتقتلهم بها. هذه هي l'épreuve، هذا هو الاختبار. نروحو له direct. مشي لهذا مشي Ravageur، هذا باش ما يضيعناش الوقت. وراه. هذا ما عندهش mitraillette وقيلا. صح كاين اللي عندهم كاين اللي ما عندهمش. والله هاو خر يدخلوك واسطة ياكلوك. ها هي طاحت، هذه mitraillette. روبو كبير راهي يتيري عليه. هديها وخرب، تخلطت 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 تخلطت. هذا الصغار يغبنوا. دخل فيها الوقت. يا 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 اش غندير؟ نطيحو واحد، طيحتهم في زوج. ايوا طيحت الاول، طيحت الزاوج. واخر شي دير. هذا وقت الرجال. Très bien. Oui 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 oui. وابن عمي طيح لهم في زوج. كنتو تشوفوا اتو ها واش كتبوا لي partage au gardien de la zone de sens les prêts. قالوا لي c'est bon. انا طيحتهم في زوج بال mitraillette تاعهم. هيا l'épreuve الاولى نجحت بسلام. ماشي سهلة l'épreuve، غير من نقعد بشوية يدي فيها ال jeu pourtant في شحال ما لعبتهاش. اما الاول l'épreuve الاولى c'est bon. شا قال لي؟ حسنا الان حصلت على شمس كاملة للقاء الاختبار. عيطاني شمسا كاملة. هذه شمسا كاملة مليحة، دوك من بعد تحقهم باش يدخلوا لك في les trophées. L'épreuve هذه Gueule d'orage، دوك نشوفوها شو هذا. هذا الاختبار استخدمي مدفع Thunderjaw لتدمير روبوتات ال Ravager. يمكنك إرداء المدفع أو استخدام رمحك الخاص هذا للتحكم بال Ravager وحمله على القتال لصالحك. أو وربما تودين استخدام الأسهم المطاطية على مدفع Thunderjaw، ضربة واحدة ستعطله. صح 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 صح. خيار جيد، حظا سعيدا. L'épreuve الزوجة ماشي سهلة، l'épreuve الزوجة ماشي سهلة، دوك تعرفوا علاه. دوك نقول لكم شنو قال لي. قال لي بلي هذا ال Thunderjaw، وراه Thunderjaw. Thunderjaw هذاك الكبير، هذاك هو ال Thunderjaw. شوفيه هذاك عنده زوج مدافع، عنده واحد في اليمنى وواحد في اليسرى. قال لي غادي تقلع له مدفع من دوك زوج وتقتل به هذوك الصغار اللي كنت دوك نقتل فيهم، ولا تبيراطيه وتولي تستعملها نتايا باش تقتل هذوك الصغار. شغل انا ما عادش عندي pouvoir تاع نبيراطي، مازال ما نديبلوكيه واقيلا. نقدر نبيراطي غير صوالح الصغار بصح ما نقدرش نبيراطي صوالح كبار. تنشوفو هنايا هادو مازال ما نديبلوكيهم. هادي شوالا réparation des machines، ما عنديش مازال ما نديبلوكي كلشي مازال. ما عليناش نسيو. هاي ما تشوفنيش. قد بيراطي على بالك. اي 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 والله لا افر. بيراطيته. دوك يجو هادو. بصح يقتل عليهم بالمدفع. نقلع لهم المدفع. ايوا ما يدورش عليا. اوه دور عليا. كي انا حسبت كان بيراطيه ما يضربنيش. يا زيد ضربت واحد. انا منك وراه زاوج، وراه زاوج، بقى لي زاوج. يا لعبني. يا يكسلني هذاك الصغير، بصح مانيش عارف كيف تتحكم فيه. هي تقدت بيراطيه بصح كيش تكونترولي لها المدافع تاعه مانيش عارف، فيها عفسه. دوك نعاودو نسيو خطره واحدة اخرى، معليش ما خاسرين والو. يا قتلت واحد، كان باقي لي واحد. معليش نسيو دروك. ثاندر جو. ما شافونيش. ان شاء الله غير ما يشوفنيش. ما شافنيش. خاتم كوما. ايوا شافني. ادخل تحت يدعزك. ما داق العلم تاعك. تخلطت صاير لا يقتلوني هنا، قتلوني. يا ما مدل، ما عنديش باش نعمر. صح نعاودوها خطرة أخرى. ما على باليش شحال لاعب عاقش. قد ما نطول قد ما الفيديو ما تفوتش، هذا هو المشكل. نكون نقص لها من qualité اليوتيوب déjà ينقص من ال qualité تاع الفيديو، وتزيد كنت تنقص من ال qualité تما تولي تما ما تفرجهاش خير. ايوا هي العفسة الشابة بيراطيه كاش خير منها. هاكا هاي بدات تاع الدم هذيك، ما تقلقش ويا راني في الحشيش ما تشوفنيش. هذيك مخدومة هذيك والله c'est extraordinaire. دار هاكا هاكا هاكا، هيا pirater pirater pirater. Très bien. هيا شنو ندير دروك؟ ما كنت ندير والو. مش عارف شي اللي دروك. ضربوه دوك هما واقيلا يطيروا له النساء وانا نرجع. على حسب ما نعرف. ها كيف ما دعزهم. هيا شندير؟ هما ضربوني والله لا ضربوني. هيا ما ديروا والو، بالعميش ولا هذا. خليها روح مالك، طيحوها. اسمح لي بس غادي ندور عليك. هذيك مباشرة المسا مباشرة. دير لي طيب. اوكي هيا هيا مباشرة. ايه راني بهادو لي فلاش تاع بطيخ. صح صح صاروا دار. اديها خلوني. واضح روطر. طاح retard. بصح قال لي تبيراطي وتيري بالمدافع تاعه، هذا ما دي ما فهمتهاش انا. هيا نزيدو خطره وصاي، هيا هكا باش قصرة هكا نبدلو شوية وباش تدو فكرة على هذا Horizon. وما بلا اللعبة معليش تبقى تتفرج، c'est pas grave. هيا روح روح روح، الحمد لله. ها كاين الدم، نعاودو نبيراطوه ونشوف. كنت ب les flèches هادو les flèches عيانين بطي، هادو شابين. normalement كي نبيراطيه نولي نتحكم فيه. هيا روح روح روح، هيا بيراطي. انا ما فهمتش انا علاه مانيش نقدر نستعمل المدافع تاعه. وضربني ده هاك وضربني، راني قريب صح معليش. شيريق ما على باليش شنو شيريق. هذاك هاج كرا يدير. راك تستعمل غير très bien. هادو اللي خصني برا عليا. لا طيحت واحد وراه الزاوج، جيبولي الزاوج. راقيني خلص. بقى لي واحد، بقى لي واحد. est-ce que هذا هو ولا خاطئ؟ خاطشو هذا غادي يقول غير لحقني. هيا مت، هيا لقلها شوية وقت، لقلها شوية وقت. طيح واحد زاوج شوية صعيب. ايوا جماعة ان شاء الله تكونوا كسرتوا معنا شوية، تكونوا فوتوا شوية وقت مليح. ماذا بكم ما تنسوش j'aime abonner، خصوصا راهي vrai، هاي vrai عيانة، ما راه فيها les j'aime، ما راه فيها les vues، ما راه فيها والو. donc راني محتاجكم باش شوية تعاونوني la chaîne تقدم، وباش ال communauté تاعنا تطلع تاني تاع les gamers في وهران. انا déjà راني نسكن في وهران، وماذا بيا ماشي غير في وهران، حنا ماذا بينا من كاع البلايص تاع الجزائر يدخلوا في la chaîne، et surtout وهران. هيا تهلاو في رواحكم، وان شاء الله تلاقوا في ساعة الخير، وان شاء الله اصحاب ال BFE يكونوا فرحانين اللي داو ال BFE، واللي ما داوش معليش الخطرة الجاية. والسلام، هيا ويو سلام.